للجماعة اللي حقق واحد المسار جد إيجابي في التجربة ديالو في المجال ديال الجماعة الترابية، نفتخر به داخل حزب الاستقلال. كذلك حضور ديال المنتخبين اللي معنا، المنتخبات اللي حاضرين معنا من إقليم كلميم ديال حزب الاستقلال، كنرحبوا بهم جميعا. كذلك الأخ والأستاذ اللي حاضر معنا، الأستاذ هبا أحمد بابا اللي حاضر معنا، عضو ديال الحزب في مدينة إنزكان. كذلك السيد قرنيط سيد أحمد ممثل le GTM ديالنا بمدينة كلميم. الشبيبة الاستقلالية اللي حاضرة معنا، كذلك جميع التنظيمات الموازية لحزب الاستقلال اللي حاضر معنا في هذا اللقاء. كنشكر الحضور الكريم، رجال الإعلام اللي حاضرين معنا لتغطية هذا النشاط الحزبي تحت لواء منظمة المرأة الاستقلالية. شكرا جزيلا لكم. رغم الظروف المناخية اللي شاركها الأخ والغير، انتم متواجدين معنا في هذه القاعة، كنحييكم على التواجد ديالكم وعلى الصعود ديالكم معنا. اليوم جايين في إطار لقاء مفتوح تواصلي مع الساكنة ديال بوزكان في إطار سلسلة من اللقاءات التواصلية اللي كيشرف عليها حزب الاستقلال في ربوع المملكة. اليوم المحطة ديال إقليم كلميم ومدينة بوزكان، ارتئينا أن تكون هي البداية ديال المشوار ديالنا، نظرا لمجموعة من النقاط اللي داخل حزب الاستقلال نسجلها باطمئنان إن شاء الله. اليوم بوزكان هي مدينة ديال التاريخ، أرض المقاومة، أرض الفلاحة، أرض الإنسان المجتهد، نجمت مجموعة من الأطر والكفاءات، مجموعة من الأطر والكفاءات. ومن نذكر الأخ أونغير المدرسة والإعدادية ديال محمد الشيخ، هذه هي واحد pépinière اللي خرجت مجموعة من الرجالات ديال الدولة اللي كنفتخروا بهم من هذه المدينة التاريخية. هذه المدينة عندها واحد مكانة خاصة في قلوب جميع المغاربة، لما لها من حمولة تاريخية، لما لها من رجال ونساء وشباب اللي ضحاو من أجل هذه المدينة. تواجدنا اليوم عنده صورة أخرى، صورة ديال القرب، صورة ديال أننا معكم في التنمية، معكم في الأوراش المفتوحة، معكم في جميع الرهانات اللي نتوما النساء والشباب طامحين لهم وحالمين بهم. اليوم في كنهضر على بوزكان، كنهضر على دائرة اللي فيها 8 ديال الجماعات الترابية، وهاد 8 ديال الجماعات الترابية اللي فيها مجموعة من المؤهلات الاقتصادية والاجتماعية. ملي كنهضر على جماعة أمتضي كنهضر على واحد الجماعة اللي كيتواجد في محطات، مجموعة من الصفحات السياحية واللي معروفة دابا داخل بوكين وكيوجهوا لها الناس، ومع كامل الأسف حنا ما كنتمنوش هاد المجهودات ديالها. ملي كنهضروا على دائرة بوزكان كنهضروا على تاغشيش هاد الجماعة اللي معروفة بالنساء ديالها ومعروفة بالتثمين ديالها ديال التمور ومعروفة بالكسكس البلدي اللي كيشرفوا عليه النساء الفضليات اللي حاربوا وتحداو تهميش وتحداو مجموعة ديال المعيقات وخارجين باش انهم يبادروا في المقاولات والتعاونيات مديرة للداخل. في كنهضروا على دائرة بوزكان كنهضروا كذلك على أداي وعلى عيد بوفور وعلى تاكانت وعلى مجموعة من الجماعات الترابية اللي عندها مكانة خاصة داخل البرنامج ديالنا إن شاء الله، اللي حنا حزب الاستقلال مشرفين إن شاء الله عليه، وباغيين أننا ننتشروا تنظيميا وحزبيا داخل هذه الدائرة، دائرة بوزكان اللي كنعتبروا المكانة ديالها في قلوبنا كبير وكبير جدا. وبالتالي اسمحوا لي الأخوات والإخوان أن اليوم هذه محطة اللي فاتحين فيها اللقاء ما جايينش نهضروا، جايين نسمعوا لكم، جايين نسمعوا الانتظارات ديالكم، جايين نسمعوا المشاكل اللي عندكم. السيدة الوزيرة جاية باش تتفاعل مع التساؤلات ديالكم، ونتمنى إن شاء الله أن هذا اللقاء يخرج اسمحوا لي. هذا اللقاء يخرج أمور إيجابية إن شاء الله اللي تكون فيها الخير. لينا والشباب ديالنا والنساء ديالنا. كنشكركم مرة اخرى الحضور ديالكم، كنشكركم الحماس ديالكم، ماشي سهل التواجد ديالكم في درجه الحرارة اللي كتجاوز 40 درجه، ماشي سهل انكم تنقلوا وتجوا تحضروا معنا باش تسمعونا وتسمعوا صوت حزب الاستقلال من طرف القيادة ديالو اللي حاضره معكم. نتمنى انكم تفاعلوا معنا، ونتمنى اننا كذلك تكون هذه محطة ديال البداية اللي غادي تتبعها مجموعة من المحطات المتتالية اللي غنكونوا قراب منكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا لكم مرة اخرى.